السلام عليكم، ان شاء الله نلقاكم بخير. انا راح نطيب لي دوكا شطيطحة دجاج، نديرو الزيت. نديرو السمن، نديرو البصل. درت راس تاع البصل. دوكا ندير توم مرحي، عنديش تاع الحب، طريفات تاع الدجاج، كل واحد العيلة تاعو شحال عنده. وان شاء الله يكون الصيام تاع مقبول ونربحوا الحسنات وقراو القران. حنا درنا غير les cuisses وكل واحد واش يحب. هذيك حنا في العائلة كاين يحبوا الجبنة هذه، كل واحد كيفاش، كاين اللي يحب يديها وكاين اللي ما يحبش. ندير des épices، سكنجبير، كركم، راس سكنجبير، كركم، فلفل الكحل، راس الحانوت، فلفل عكري. هادو هما اللي درت فيها. ان شاء الله يعجبكم طيابنا، سيبوه وتشوفوا كيفاش يعجبكم. هريسه مغرف، طوماطيش على حساب كل واحد كيفاش يحب، واحد يحب يكثر، واحد ما يحبش يكثر. انا نحب، ما نكذبش عليكم، نحب الماكلة بنينه بزاف، ما تكونش بنينه صامته ما ناكلهاش. طوماطيش تاع الحب هاكي، كل واحد وطريقته في طياب. هاي شطيطحة دجاج جات الله الله تشهي بالطبع والشان الله الله. ونقول لكم الى عجبتكم ديروا les j'aime وبارطاجيو وبقاو على خير وصحة فطوركم كامل كامل.